أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. चेहरा चमकाने वाला वजीफा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन हत्ता لا يبقى من صلاتك شيء وبارك على النبي محمد حتى لا يبقى من بركاتك شيء وارحم النبي محمدا حتى لا يبقى من رحمتك شيء وسلم على النبي محمد حتى لا يبقى من سلامك شيء. दोबारा सुने। اللهم صل على محمد حتى لا يبقى من صلاتك شيء وبارك على النبي محمد حتى لا يبقى من بركاتك شيء وارحم النبي محمد حتى لا يبقى من رحمتك شيء وسلم على النبي محمد حتى لا يبقى من سلامك شيء.